يا هلا ويا مرحبا وحياكم الله. اليوم عندي قصة فيها عبرة وفيها نخوة وفيها رجولة وفيها خساسة وفيها ظلم وفيها اعتداء وفيها كرم وفيها ذكاء وفيها أشياء جميلة. خلوني أقص لكم القصة وأنتم احكموا. هذه المرأة بنت رجال عايش في البر مثل أولي من هالجزيرة العربية، ولها أخوها اسمه سعيد، ما عند أبوها إلا هي وأخوها وهي الكبيرة. قال أبوهم شتاو برد ويروحون يرعون إبلهم ويرعون غنمهم وتحطوا به ويجون آخر النهار لذا المغرب جاءوا عصير ورجعوا، وهي دايركت أصلا الماشية ترجع ذا الوقت هذا من أمر الله سبحانه وتعالى. فيوم من الأيام هم رايحين للمرعى سمعوا صوت بزر من عقب صلاة العصر أو عقب صلاة الظهر. قالت يا سعيد هنا صوت يصيح. قال شو صوته؟ قالت ما أدري، صوت بزر، صوت. قال لي بنت الحالة يمكن أحد قريبة منه ولا منه وما جاء أهله ولا ناسيه وبيجي يأخذه، ما تركيب خلينا نشوف شغلنا. يوم جاء بالعصر البزر ما سكت، قرب المغرب ما يعني قد عصير ما سكت البزر. قالت خلنا نروح نشوف. يوم جاوا لا أهله خبزين أنت ومولود لا لافينه في مثل ما تقولون خرقة وحاطين داير مدامر دايرة شوك. قامت البنت وخذته. البنت خلونا نقول اسمها مزن. خذوا البزر وراحوا به لأهلهم. قال أبوها وش اللي معك؟ قالت يا أبوي لقيت أنا وأخوي محطوطين تحت الشمعة وملفوف محطوطين داير مدارها شوك وخذينا. قال بارك الله فيك وكتب الله أجرت. خذت الوليد ذا وربته ويتوى كان ذا كلام كان عمره يمكن 12 سنة 10 سنين. تعرفوا الأولين ما شاء الله هم 10 سنين 12 مرة زاكية حتى هم 7 سنين 8 سنين. وربوا ذا الوليد وطلع مع أخوهم. يوم كملت يمكن عمرها 18 سنة قال أبوها أنا ودي أروح أحج وسمت الولد سمت غليص. بروح أنا ويا أمك نحج وانتبهي أنت على أخوانك على سعيد وغليص. قال سعيد أنا والله يا أبوي ودي حج معكم. طبعا سعيد أصغر من مزن. راحوا الحج. يوم راحوا الحج وجاء يوم من الأيام غليص الراجع من البل ولاهم شافت أخوها بردان وشافته ينتفض. خذت عندها مثل ما تقول فروة أو مثل بيشته ولحفت أخوها أنت غليص سميه أخوي وشبت الضوء وقعدت تسوي القهوة تبي تدفي أخوها. الشيطان هنا تحرك على غليص ونواف البنت. قام غليص خذ رجله وهي قاعدة أخته وحطها على فخذ أخته. قالت أنت بردان يا بعد أختك وتقرب الضوء عنده. شوي حط رجله على فخذها ثاني مرة. قالت وش فيك يا غليص تعبان؟ قال له والله ماني بتعبان لكن إبليس غزا راسي واليوم أنا فيت. قالت ويش؟ قال إبليس غزاك. قالت غزاك وأنا أختك. قال ما عاد فيها أخوة اليوم أنا بيت ويدري مهي بأخته. قومي للدلة على الضوف قومي خذي الدلة فاضربي بها وجهه لغارس خشم الدلة في جبهته لناقرن جبهته نقرن يروع فنحاش خاف لا يصيح عليه وهو في الخيمة فنحاش. يا منحاش وقابله أخوها ولد عمها اللي يحبها ويموت فيها وهي تموت فيه تبيه. قال وش فيك؟ قال ما فيني شيء. قال أقول لك علمني وش فيك؟ قال ما فيني شيء بالحق. قال والله أنت علمني. قالوا السر عليها أمان الله. قالوا السر عليها أمان الله. قال شوف أنا البارح عند أختك يا معيت أنا اللي هي لا استغفر الله ما قال كذا. قال أنا البارح جيت قال لها أنا جيت أنا أدخل وطحت لأني على الوجار ضرب طرف الدلة راسي. قال لا ما هي به أعطني العلم. المهم شاف ما في حيلة. قال صراحة أختك همت بي بنت عمك همت بي. قال كيف همت بك؟ قال همت بي زعل ولد عمها وهجرها وابعد عنها وابعد عن الديرة وابعد عنهم ما عاد يقرب على خيمة عمه.
يوم جاءوا الحجاج وعقب 3 شهور و4 شهور غليص اختفى، صارت هي اللي تروح المرعى وهي اللي تسنح حلال ابوها، وغليص اختفى ما عاد شافته. جاء العم وجاء اخوه ولد عمه، استغرب غليص ما جاء، غليص ما يتعداهم. يروح له قالوا ايش فيك؟ قال والله يا اخوي بنت عمي سوت كذا وبنت عمي سوت كذا مع غليص، وغليص هو اللي جاء وعلمني. قال ما يخس هلاهي؟ قال نعم. رجع الولد لابوه قال ايبه؟ قال لي قال انا تراني ذبح اختي. قال لا تذبح اختك، وش مسوي؟ قال هامة بغليص وغليص ومسوين كذا ومسوين كذا، وان غليص راح الولد عمي يشتكي منها ومن فعلتها الخسيسه. قال لابو لا تفضحنا ولا ابوك عند الناس، خل فضيحتنا مستوره. قال وش؟ قال خذها معك ودها في البر، اذبحها ولا احذفها ولا سوي فيها اللي تبي، بس لا تفضحني عند المسلمين. راح انت يا سعيد او سعيد خذ اخته وراح بها. يوم راح بها وصلوا في البر، كل ما قدها في الليل راقدين، كل ما قدها بيقوم يطعنها اخته، ما قدر. يوم ناظر ما قدر يذبحها، ما هاجع قلبه، ما تحمل. قال أقول خلني أتركها ولا نخلي عندها لا ما ولا غير، ونحاش في الليل وهي راقدة وتركها. يوم قامت لها تضرب بيد على يد تنادي يا سعيد يا سعيد، ما به سعيد ولا بعيد، راحوا خلاها. شوي إلا ذاك الخيال اللي مقبلي إلا هو أمير قبيلة ومع 5 من خويه. سلام عليكم يا مرة. قالت عليكم السلام. قال وش السالفة وش جايبت هنا وش تقول؟ تقول أخوي جاي يذبحني. قالت غار علينا البارح قوم وسبوا ومن سبوا وشكلي أنا نسوني هنا وأمسوا البارح وراحوا خلوني، وأنا ظني إني نايمة ما دريت عنهم، وقعدت عاد هنا لحالي. قال اركب يركب، ينزل من خيله ويردف مع واحدة من ربعه ويخلي خيله للمرة ذي ويروحون لين وصلوها لهم. قال أبوه للمرة جميلة أنت يا مزل. قال دخل على أبوه أمير القبيلة، قال يا أبوي لقيت ذا البنت ذي كلها وتراني حطيتها عند أمي والله ما أدري من هي بنته، طبعا ما يسألون من هي بنته. جلست عندهم فترة من الزمن وشاف هالولد طاحت سبده، راحوا قال لهم لأبوه، قال أبوه يا أبوك قل لأمك إن وافقت أبد ما عندنا مشكلة. فعلا وافقت، تزوجها. يوم تزوجها وتجيب عليه ولدين، كل ولدنا زي من الثاني. هذا قال وش مهرت؟ طلبت مهر. قالوا اطلبي مهرت. قالت اطلب 10 من النياق وتوسم واسمها لي. قالوا ابوه تم، وفعلا قعدت عندهم حول 7 سنين أو 8 سنين، جابت ولدين ان يجيبون العافية. قالت انا بيها لي. قال ابشري نروح ان شاء الله. متى نروح؟ قال نروح اليوم الفلاني. اليوم الفلاني اليوم بيروحون فيه لهلها جاء عندهم غارة، قالوا او حرب او شيء، قالها جلنت يا اخوي يا معيض ودها لهلي، أنت يا معيض ود أمرتي وأنا بروح أحارب مع أبوي. راح معيض بها. يوم جاء آخر الليل ما عادهم طيبين، قال أنا برقد ما عاد أقدر. قالت لا تكفى خلني أواصل. قال ما عاد أقدر، ومعها عيلها 2، واحد يمكن أبو 3 وواحد أبو أو 4 وسنتين. يوم جاء آخر الليل يوم طحت سبد السلب على مرت أخوه. قال أنا بيت. قالت تتق الله أنا مرت أخوك. قال ما عاد فيها مرت أخوي، الرجال الشيطان كذا في راسي، جاء له بط راسه وراس اللي مثله. يا ابن الحلال يا ابن. قال أبدا والله ما تفرطين مني اليوم. قالت والله ما أعطيك إلا إن كان تقطع الحمي قطع ولا تفترسني وأنا ميتة. قال يعني؟ قالت ماري ياخذ ولدها الأول ويحذفه في البير. قال ها وش قلتي ولا حذف الثاني؟ قالت والله ما تأخذ مني شيء. ويقوم التسلب وياخذ الثاني ويحذفه في البير. يوم جاء ما لقاها ظلام، جامح يدورها من الظلام، خندريس ما يشوف الواحد طرف يده، وهي تركض إلين طاحت لها عند راعي. هذا معيض اللي لحقها أخو رجلها. لين طاحت لها عند راعي غنم. قالت أنا طالبتك طلب. قالوا شو؟ قال ابشري بالسعادة. أمست عنده ذاك الليل الحارس جاء خير من عيال الشيوخ الراعي. قالت أنا بي منك طلب. قال أمري وش بغيتي يا عمه؟ قالت أبيك تقص لي جديلتك اللي عليكم، الأولي كانوا يحطون قرون. قالت أبي جديلتك تعطيني إياها، واحدة من جدايلك قصها لي، وأبيك تعطيني غترة أو شيء نلف به راسي، أبيك تعطيني لبس رجال. طبعا لبسه وش هو؟ لبسه الحين مخنز ووسخ وحالته حالة، بس تريد تستر عمرها بنت الأجواء. وأبيك تعطيني سيف، ولك ذا العقد اللي معي، ذا الذهب اللي معي لابست لها ذهب. انهبل الرجال هذا ما يقارون باللي عليها. ويروح قال ابشر انتظر يوم يومين وسنعت. ويروح يجهز لها اللي هي تبي. وبيك تعطيني مركوبة، ويعطيها خيل
ويعطيها شو اسمه أو ناقة، ويعطيها سيف، ويعطيها ثوب، ويعطيها الجديد، وتقوم تاخذ سموم ودهن. قال تبي دهنه وتلطخ من وجهها وتحط وجهها اسمر عشان ما حد يعرفها، وتاخذ من الشعر ذا وتلزقه في وجهها وتلثم وتمشي يعني رجال. وتروح تمشي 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 وتجي لها عند قبيلة. يوم جات عند قبيلة تسلم عليهم، سلام عليكم السلام، وتجي في طرف الخيمة وتقعد، ما تكلمت ولا حكت ولا شيء. يوم جاء آخر الليل وسروا العالم وسروا الناس، طبعا قد ظلام الخيمة. قالت يا طويل العمر أنا ممس هذا الليل عندكم. قال الله يحييك. ينادي العامل اللي عنده، قال حط لها فراش يخليها يرقد. حطوا لها فراش ورقدت في طرف الخيمة أمام خيمة الرجاجيل، يجي فيها محل موظوف يرقدون فيه الناس. رقد فيه. قامت المرأة، مرتك يا الشيخ، وطلت عليها، شكت في مشيتها أنها مشيت مرة، وطلت عليها. مدري اليوم الثاني أو الثالث، يوم شافتها لا بنت تقطع القلب والشعر والدنيا، والداهمها تدخل عليها. قالت السلام عليكم. يوم ارتاعت قالت السر عليها من الله. قالت السر عليها من الله. قالت تكفي لا تعلمين. قالت أبد ماني معلمة. وش سالفتك؟ قالت كيت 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 كيت. قالت لا حول ولا قوة إلا بالله. المهم لا، قبلها في الليل اللي هي جات فيه، جات مشكلة عند الشيخ. فيه ناقتين يقولون، هذا يقول ان القعود هذا تبع ناقتي، وذاك والثاني يقول قعود تبع ناقتي. قال الشيخ خلوا ربطوا القعود وشوفوا هم اللي تجي تمسي عنده. كل البلجة وامسوا، جات ذي وامست وجات ذي وامست. سمعتهم المرة، قالت عن اذنك يا شيخ احلها. قالت عارف. قال يبلها عارف. قالوا ايش؟ قال احفروا جفرة كبيرة اللي ولدها بتنزل عليه، ولا هو ولدها ما بنازله. حفروا جفرة ونزلوا القعود فيها. قامت اللي هي بأمه ما جاته، طلت عليه وراحت، واللي أمه طبت عليها. شو الأم كيف تطب على النار عشان ولدها. فالصبح شافتها المرة. يوم أصبحوا وجاء الرجال وعلم تمرته بالسالفة. قال وش العلم؟ قالت العلم كذا وكذا وكذا، بس السر عليها من الله، ما بحد يدري تقوله. قال هذا الشيخ وانا بعد ما بحد يدري، لان تمس في مجلس وحكمتي ولا يقولون الرجاجيل مرته ضحكت على الشيخ. لا بالله ما بحد يدري فعلا، ما حد درى. ويوم قال الشيخ اجل خلي تعلنتي عليه، في ناس عندهم طلبه بكره وبيجونا. قالت زين. قال بس تحلينهم عقبه نشوف موضوعك. قالت تبشر يا شيخ اللي انت بيه انا ماشي فيه فعلا. يوم اصبحوا ويجون الرجاجيل اثنين، اللي هو رجلها محمد واخوها سعيد. قالت دخلوا عرفتهم وهي متلثمه وساكته. قالوا لنا نبي فكاك الحوار او فكاك الحوار، حطوها لقبوها اسم فكاك الحوار. قالوا نبي تتحلين سالفتنا، نبيك تحل سالفتنا. قالوا ايش سالفتكم؟ قال انت يا سعيد انا لقيت ابن لي همل، ولقيت عليها وسمنا، وهذا وسمنا، وهذه ابلنا. قال محمد هذه ابلنا إنا عليها وسمكم، لكنها ابلنا من تاجنا ومن ابلنا، ما هي بلكم. أما هو سامها للمرة ورجعها أخوه سعيد. صارت. قالت طيب قبل أحل لكم قضيتكم أبى أسألكم عن أسئلة وتصدقوني بالله ومحمد رسول الله. قالوا نعم. قالت تعالي محمد. قالت عندك أخو اسمه سعيد. قام يناظرها. قال وش دراك ان عندي اخو اسمه سعيد؟ قالت انا الجن يعلموني. قال لا حول ولا قوه الا بالله. قالت اخوك سعيد ارسلت يودي امرتك؟ قال نعم. قالت وانت يا محمد؟ انت مو هو سعيد، انت يا محمد ارسلت انت اخوك شو اسمه، مو هو سعيد، شو اسمه ويات اسم اخوك خليته يودي امرتك وعيالك؟ قال لا. قالت ما حل مشكلتك لين تروح تجيب أخوك. غضب اسم أخوها وغضبانة وغضب ظني اسمه غضب، نسيت اسمه. قال نعم. قالت ما تنحل قضيتكم لين تروح تجيب أخوك. وأنت يا سعيد؟ قال نعم. قالت عندك أخو اسمه غليس؟ قالت ما تنحل قضيتك لين تروح تجيب الغليس. راح ذا وجاب غليس، وراح ذا وجاب سعيد، جاب غضبانة مدري وش اسمه، وجاوا عندها. يوم جاوا قالت الحين أحل مشكلتهم. تعال يا غليس. قال نعم. قالت أنت ما كان عندك أخت اسمها المزن؟ قال لا.
قالت يوم راح أهلها المكة ما هميت أنت فيها؟ يوم طارت عيونه قالت اخلص علمني لا خلي الجن هالحين. قال وانت يا محمد قال وانت يا غضب أو غضبان أنت ما وداك أخوك قال لك روح ود مرتي لها؟ قال لا، لأنه هو رجع له وقال إنها وين أنت جايبين ذا المرت منه وهذه ناوي تنبي وهذه خسيسة وشذب فيها لين قال بس. فالحين المرأة تبي تثبت براءتها، قام يناظرها قال تعلمني الجن وراي علموني بكل شيء، أنت بتعلمني ولا خليهم ذحين يحدثون قدام أخوك محمد؟ أنت ما خذيت أنت عيالها وحذفتهم واحد في البير على أساس إنها تمكنك من نفسها، ويوم ذبحت أنت عيلها انحاشت في الليل وتركتك؟ قال لا، قم يا محمد واشتل رقبة أخوه لقاصها، وقم يا سعيد القط رقبة غلاس واقطعها، وارجعي هي مع رجلها وتعيش مع رجلها حياة سعيدة وتحمل وتجيب عيال وتصير بنت راعية البيت وتصير راعية الحلال وينصرها ربي على من ظلمها. العبرة من القصة هذه أن الظلم ظلمات. شوفوا ربي كيف سبحانه وتعالى أنزل براءتها وأنزل طهرها من بهتانهم لها. عسى الله يبهت من بهت مظلم مسلم ويجعلها في وجهه ويجعلها في نحره ويجعلها في حظه يا رب العالمين. فهي بسيطة أنك تظلم مسلم وتبهته في شرفه ولا تبهته في دينه ولا تبهته في أخته ولا في أخوه ولا في نفسه ولا في أي شيء، ما يصلح. اتقوا الله في أنفسكم. شوفوا كيف الله سبحانه الله في بر، كيف الله جاب لها حقها ثالث ومثلث. هذه كانت قصتنا اليوم. عسى الله يبارك لنا ولكم، يحفظنا ويحفظكم، يسعدنا ويسعدكم، إنه على كل شيء قدير. تمسوا على خير، وليلتنا وليلتكم إن شاء الله مباركة بذكره وشكره وحسن عبادته. في أمان الله.